السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نطرقوا لواحد لو بوان في لا غرامير اللي هي لو نون. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. كيف ما كتلاحظوا لو نون كينقسم إلى قسمين: ماسكولين. ماسكولين كيبدا بلو ou bien un. Par exemple, un livre ou bien le livre. أو لا féminin كيبدا بلا ou bien une. Par exemple, une maison, la maison. كيف ما لاحظتوا بلي ان لو نون كينقسم الى قسمين، قلنا ماسكولين مذكر، فيمينان مؤنث. ماسكولين ممكن نلقاوه كومان نكره، باغ اكزومبل كنقولوا ان ليفر، او بيان ديتيرميني معرفه كنقولوا لو ليفر. فيمينان حتى هي ممكن نلقاوها كومان، باغ اكزومبل اون ميزون، ou bien كنلقاوها حتى هي ديتيرميني معرفه لا ميزون. باش تعرفوا الفرق ما بين واحد كنقولوا واحد لو نون هو ماسكولين كومان او بيان تنقولوا ديتيرميني. باش نعرفوا الفرق ما بيناتهم، مثلا كنقولوا ان ليفر. ان ليفر كتقول لصاحبك عطيني كتاب، انت راه ما كتحددش ليش من كتاب بغيتي. هنا تنقولوا نكره، هنا كنقولوا ان ليفر ما عارفينش بالضبط اش من ليفر. ولكن ملي كنقولوا لو ليفر الكتاب، يعني انت راه حددتي النوع ديال الكتاب اللي بغيتي، عرفتي ليه هذاك الكتاب اللي بغيتي. هذاك هو الفرق ما بين لو و ان ou bien لا ou une. الاسم كذلك يمكن لنا نلقاوه يا اما singulier مفرد او لا pluriel جمع. باغ اكزومبل في singulier كنقولوا ان ولا une ولا لو ولا لا، سواء ماسكولين ou bien féminin. او لا كنلقاوه pluriel كنقولوا لي دي. في الماسكولين singulier ولا المفرد المذكر كنقولوا لو غارسون إلا كان ديتيرميني معرف، ou bien un garçon إلا كان نون كومان. أما في الفيمينان كنقولوا لا في إلا كانت ديتيرميني، ou bien كنقولوا une fille إلا كانت كومان. أما في البلوريال في المذكر كنقولوا لي غارسون الجمع ديال ان غارسون، و لو غارسون عفوا، ولا دي غارسون الجمع ديال ان غارسون. في الفيمينان كنقولوا لي في ديال الجمع ديال لا في، دي في الجمع ديال اون في. ودابا غادي ندوزو كيفاش نعرفوا واحد لو نون واش هو فيمينان او بيان ماسكولين. كيف ما كتلاحظوا واحد القاعده كتقول لا لتر او représente le féminin en français. باغ اكزومبل كتشوفوا هنايا ان غارسون ما كتنتهيش ب او، يعني هذاك راه ماسكولين. اون في كتنتهي ب او في الاخر، يعني فيمينان. ان امي ماسكولين، اون امي féminin. français masculin، française féminin. عندنا واحد لو كا بارتيكولير تيقول لك كنشوفوا مثلا هنايا ان اربر كتنتهي ب او ولكن ماشي فيمينا، وعندنا اون ميزون ما فيهاش او ولكن féminin. Donc, on va voir les adjectifs d'un côté et les noms de l'autre. Pour les adjectifs, rajouter un e fonctionne assez bien comme règle générale. Par exemple, un livre anglais, une chaise anglaise, un joli tableau, une jolie chanson. Mais il y a beaucoup d'autres cas. Par exemple, un café italien. هنا باش كيما كتشوفوا une voiture italienne ما جيناش وزدنا او، لا عاوتاني هذا راه كا واحد اخر كنزيدو دوزين او. il est beau il est belle ما زدناش او، الفيمينان ديال بو هو بيل. باغ كونطخ كاينه اونغلي اونغليز ديريكت درنا او، وجولي اون جولي درنا او. هذه عاوتاني واحد القاعده واحده اخرى.
Attention pour les adjectifs. Dans tous les cas, attention à la prononciation. ديما إلا بغيتو تنطقوا ردوا البال. Par exemple, anglais, anglaise, français, française, allemand, allemande. عندنا واحد لوطخ ريغل اللي كتخلينا نعرفوا واش لو نون واش ماسكولين ou bien féminin. عندنا les noms qui se terminent par mon, âge, isme sont généralement masculins. وعندنا les noms qui se terminent par on, t, ie, oise, ik, ur, ion, ad هادو sont généralement féminins. حاولت ما أمكن نقدم الدرس بطريقة اللي هي بسيطة اللي تخليكم تعرفوا الفرق ما بين واحد لو نون واش هو ماسكولين ou bien féminin. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. نتلاقاو في الفيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش تشجعونا بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد.